السلام عليكم les DZ، كيف حالكم؟ J'espère que vous allez bien وفي صحة جيدة. مباشرة من مدينة سيدي بلعباس، الساعة تشير راها 11 تاع الصباح. الطقس راه 21 degrés، 20 degrés، الطقس vrai بارد ما شاء الله. الحية راها مغيمة. راني انا والصديق تاعي توفيق. قول لهم كي راكم les DZ. راكم DZ. راكم غاية. غاية. في صحة جيدة. الحمد لله. انا كحكحو. Bon اليوم فتنا منا parce que راهم مقصوا الشجر. مداري كنا تنطاطو هكا، نقعدو نطاطو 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 حتى ال bâtiment حسناوي. كي نخرجوا عند bâtiment حسناوي نخرجوا بظهورنا عوج. Alors الحمد لله مزيان مقصوا هاد الشجر هنايا، donc الله يعطيهم الصحة عمال البلدية، بارك الله فيكم اللي تفكرتونا. با quelle voiture، quelle voiture، با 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 تاع une autre époque. ما شاء الله ما شاء الله، الله oh là là، très belle voiture، با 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 vraiment ما شاء الله. Oh là là، كراني هادي مانيش عارف ما من la marque، مانيش عارف هي لا هادي، والله ما على باليش هي 89. بصح هادي 89 ولا البارح شفت زيستافا 90، هادي 89، هادي 89. سمعوني ندير لها تصويره، سمعوني صورنا هاد منها فوتو. انا les anciennes voitures نصورهم، راك فاهم. ما شاء الله والله، بصح مانيش مأمن بلي 89 كيما زيستافا تاع البارح. شفنا une زيستافا كنا ملي كنت جاي من وهران عشية، Alors عند les Vallées des Jardins لقيت وحده داير شابه عروسه، راني نقول لك واقفة متهلي فيها مولاها، داير 1990. شوفوا les DZ زيستافا، با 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 quelle beauté، 90 sûr هذه 90 تاع نقية يا محاينك اخويا، كي شابه ما شاء الله. 22 تقلب ال deux على deux تقعد toujours 22. Quelle beauté والله على شابه يا محاينك ما شاء الله. 90 90 ايه جنان بايلك مصطفى في التسعينات، مانيش عارف لا بصح ولا tellement que tout est faux عند les DZ، ما نقدوش est-ce que نعرفوا لا est-ce que c'est vrai ولا c'est du faux. قلت لكم les DZ نهار اليوم شباب، راه هذيك النو هذيك الرقيقة هذيك ما شاء الله. رانا لابسين توفيق كان داري ندير لها شورت اليوم، بدلت لها توفيق لبس سروال. توفيق مازال ما يدخل السيمانة الجاية يدخل تحضيري. اليوم العودة الى المدارس ان شاء الله، عوده موفقة لوليداتنا، نتمنى لهم النجاح. قلت لكم راه الساعة تشير 11، نحن ذاهبين الى وسط المدينة باذن الله. غادي نفوتو تاني، غادي نشرو صويلحات هكاك في القرابة، كيما انا خاصني les socquettes صوالح وكلش، غادي نديرو un petit tour خفاف ونسيو ندوكم معانا. القهوة قهوينا البارح في قنبيطه كنتو معايا، القهوة غادي نقعد ندير كيما كنت ندير le même système كيما كنت ندير واحد الوقت، خاطر لقيت روحي كي راني نشرب قهوة خاطره في بوزمان كيما هكا، راني لقيت روحي وليت نشرب قهوة بزاف، واحدة قهوة صباح قهوة عشية قهوة منا، راك فاهم العفسة كيفاه، تفدق l'estomac تاعك، تفدق الكولون، تفدق كلشي، راك فاهم، ترد روحك ferraille normal. Alors اللهم je préfère نديغوستي هذيك القهوة في خاطري ونستبنها bien comme il faut كيما استبنيتها في قنبيطه. Donc القهوة غادي نخلوها خطره في كيما قال لك خطره في السيمانة ولا خطره في 5 ايام ولا خطره 4 ايام، à l'occasion هكاك، ولا تلاقى مع الحباب هكا يدير قهوة. قهوة هذيك تاع tous les jours هذيك c'est fini هذيك، فاهم العفسة كيفاه. Donc انسان فاهم يبروغرامي روحه. راني غير لاتاي دروك صباح la même chose كيما مداري، شوية ما دافي، كليت شوية تاع تمر صباح، كان عندي تمر تاع خونا تاع طريق النجاح، انا ندي من عنده هذاك التمر، ما عندها تمر ما شاء الله، تشريه ببسومه كيما نقولوا، des fois تلقى عندها الصاع تاع 100، des fois تاع 90، تخير عندك le choix وتدي تمره شابه. هذه هي. انا في الفاكهة ما نبغيش نشري حيه رخيصة، كي تكون حيه رخيصة من تكون l'affaire كيما من رحنا البارح من كنا في قنبيطه، marché تاع قنبيطه. J'espère que عجبوكم les vidéos parce que vraiment البارح كثرنا عليكم les vidéos. عباك قعدت نقول انا la journée فوتوها معايا. شوف le désert. رحنا من les falaises قنبيطه، درنا ال marché، ومن قنبيطه رحنا ل Place Victoire. Place Victoire رحنا مع la خميستي، دخلنا la Bastille. من la Bastille رحنا لساحة أول نوفمبر. من ساحة أول نوفمبر رحنا فطرنا la Pêcherie. من la Pêcherie عاودنا رجعنا درنا قهوة عند سونارغاز. من سونارغاز ولينا la Bastille. من la Bastille طلعنا بلاطو، من بلاطو بالعباس. ما تعياش كي تسمع كيما انا عييت، فاهم؟ donc الله يعطيكم الصحة على جميع التعليقات تاعكم. ما تنسوش دعمونا بال j'aime تاعكم، ça me fait énormément de plaisir. C'est vrai, les commentaires, des fois الانسان ما يكونش عندها الوقت، يكون خدام ويطيح في la vidéo كيما، mais ال j'aime j'aime جمجموا لنا، ديروا لنا ال j'aime j'aime les ديزات هكاك باش ديروا لنا ال courage. شوف، 1980 عندها l'âge تاعي 504. قهوه، كي شافوني مانيش نشرب قهوة بلعت. والله لا بلعت قهوة خويا. شوف قهوه، هاي قهوة مبلعه. j'espère que ما عندهم والو. ان شاء الله كي نولي نسقسي عليهم باذن الله. الله الله، مش عام مش برد كيما هاك، برد والحال بارد والطقس مغيم. وعلى بالكم بالعباس بارده، بالعباس باردة في المشتى. انا des fois نكون هكاك م déplacé هكاك ailleurs، par exemple وهران، كي ندخل بالعباس، بالعباس باردة. البارح تانيك la même chose، toujours بالعباس باردة، ديك 4 degrés، 5 degrés de différence. وتزيان بالعباس كي يكون الحال كيما هكاك، الطقس كيما هكاك مغيم وكلش، بالعباس تولي شابه، هي شابه وتزيد تولي شابه. donc تحياتي خالصة اليكم، قلت لكم les DZ، بارك الله فيكم على التعليقات تاعكم وعلى التفاعل تاعكم معنا. وسلموا على اختنا امل، الحمد لله على راكي بخير. والله لا خممت عليك البارح وجابت لنا اختها، قالت لي اختي امل نتاع، c'est vrai، قلت لها امل مداري تحط لنا التعليقات وكلش، ما مداريش تتخيب علينا. الحمد لله اللي راكي بخير اختي، وان شاء الله يبعد عليكم ولاد الحرام. وتحياتنا خالصة اليك امل، بارك الله فيك. خاطر حنا رانا خوت هنايا ورانا une famille وحده هنايا، كي ما نشوفوش واحد يبان ولا نتقلقوا، فاهم؟ فضنا بعضنا بعض والله العظيم، surtout تاعنا تاع اللي رانا يتفاعلوا معنا tous les jours، اللي راهم معنا واللي راهم مدعميننا ومدعمين القناة تاعنا. هاد القناة تاعكم، حنا رانا نقصروا. انا des fois على بالكم والله العلي العظيم كي نقعد نشوف des autres chaînes ما والو. واحد déjà واحد كان مويتا لقيتها في فيسبوك، واحد مبارطاجيها، كان معايا ami واحد، ماشي بانانكو، ماشي داك القاوري، كاين واحد اخر راح دار هكاك منا. امنوني والله العظيم ديك التحويسه اللي درناها في غردايه حوسنا بيكم خير من التحويسه اللي دارها هو. بصح كي تشوف هو عنده التفاعل، وتاوعنا تاع les DZ هما اللي كانوا حاطين les commentaires، هما اللي كانوا كيما نقولوا حنايا مدعمينه ب les j'aime وكلش، تلقى 100 fois على les vidéos تاعنا. هذه ما تفهمش، فاهم؟ وحنا حوسنا وتحكنا مع المغني، on a passé des bons moments والله العظيم حوسنا. وتفرجت انا la vidéo تاعه، هو راح par exemple غردايه قاعد يدور، دخل في واحد l'hôtel، ومن بعد ما داك l'hôtel راح كلا حبه تاع pâtisserie ماشي حاجة ولا، وعاود ولا ما فيلم ما والو. وتفاعل تاع la vidéo تاعه تلقاها 100,000 vues، 200,000 vues، 2000 j'aime، 3000. وحنا حوسنا وضحكنا وضربنا تيخرويت وزدنا ضربنا تيربو، خربشنا لها والديها. كنا شوية كنا غادي نقعدوا تما عند داود التيربو، فاهم؟ وتلقى تفاعل صغير، mais bon معليش، حبه حبه هكا. غير بغيت نقول لكم انا راك فاهم نفسك كيفاه. صاري كيما les vidéos، تلقى des fois des vidéos ما فيهم حتى حاجة intéressante، تلقى التفاعل تاعهم راني نقول لك ما تامنش عقلك، فاهم عرفتي كيفاه؟ est-ce que هادو تاع الوقت هادو راهم يبغوا هاد الصوالح اللي ماشي ملاح. حتى الصوالح اللي ماشي ملاح هما اللي راهم يديروا التفاعل، هما اللي يجيو كيما هادوك اللي راهم يديروا. كاين les DZ تاعنا، soit شيرات soit شاشره، فاهم؟ تلقاهم التفاعل عندهم كبير. parce que علاش؟ parce que يقولوا كلام ماشي في بلاصته. parce que من حنا الحمد لله يا ربي، حنا قناة تاعنا نقية à 2000% كما قال لك، وحنا العائلات يتفرجونا. ومعليش كما قال لك غير بالتفاعل صغير. الحمد لله انا je préfère ديرها كيما هكاك ولا.